Vlog الهوات abnormal فيديو بديت. وخالد قال لي اليوم غضرب ال programme ديال فيل هيت، قلت له صافي دابا نيت انط ومشيت. والفيراري ديالي démarré، هنا الفيراري تحطات وفي البلاصة تلوكات، قريعه الماء ديالي هزيت وغادي la salle وضارب المشية ديال فيل هيت. فيل هيت اش شفتك تيختي راسك اخي الهوات، دخلت ترينو هنينا مع هاد الحماق وهاد البلانات. السلام سلمت وفي الباب دخلت و la salle توغلت، ضربت الحركات التسخينيه على الطريقة الصينية اللي ورتهم لي صديقتي الشينويه. ودابا غادي نبدا التمارين بشوية. دير هاد ال programme ديال ال biceps وال triceps ورد عليا، ضروري من الماء في الحصة، كيخليك تحافظ على القوة والانفاس، كيقلل من خطر الاصابة، كيخلي العضلة تنفخ مزيان. بام فرقع عليا ال triceps وما تنساش ال biceps. barbell curl 3 سيريات لكل قبطه، ال hammer curl حتى هي 3 سيريات من 8 ل 12 ضربه. وانا ارتاحوا شوية ولد هنيه راه يدي تفرقعوا ليا. سكعيتي راك مازال ما ساليتي. هانا على النتيجة النهائية الهواس في مستر اولمبيا. نشوفوا الميزان واش طلع شي شوية وضرب ليا شي وجبة نقية، نمشيو نترزقوا الله هاد العشية. هادو هما الابطال ولد هنيه. ابرك على داك abonner باش الابطال يشوفوني. تينكي وينكي والهوات.